بس دار اخوي عباس. شوف هاي الدوريات 24 ساعة يفترون بالمنطقة. الساعة 3:30 بالليل بمنطقة شعبية احنا. تعال شوفهم اخوي عباس. يعني شوف لي الامن والامان، الله بدالك مخليهم برا. الله بدالك، يعني اذا تريد تشتري ربطه تاخذ الالكترونات زتها من جوا الباب. يعني شوف لي ثقافة اهل الموصل والوعي اللي عند اهل الموصل. الله يديم الامن والامان في مدينة الموصل وفي العراق جميعا. يا اخي والله العظيم هذا يدل انه شنو؟ انه شعب متكاتف، شعب كامل الوعي. يعني والله العظيم نادر نادر تلقيها. هاي كنا وين نلقيها؟ باوروبا. هسه لا، هاي بالعراق. نشوف هيك شيء بمدينة الموصل، مو بس بمدينة الموصل، بجميع محافظات العراق. انا بالعكس افتخر. ليش؟ لان جاي اشوف العراق جاي يتقدم، جاي يتطور اكثر واكثر. بالعكس احنا نفتخر لان احنا عراقيين، احنا ولد هذا البلد. اليوم اذا ما اني وانت نقف كلنا ايد وحده، لعد ايمتى العراق نرجعوه؟ ايمتى نعيش بامن وامان؟ يا اخويا تحياتنا للشرطة، تحياتنا للجيش، تحياتنا للحشد، تحياتنا لجميع قوات.